لك يا علي، يا علي. الله الله الله. يا رب العالمين، يا رب العالمين. ابو الفضل معه اتركوه. هيا ابو الفضل معه. لا اتركوه اتركوه، ما حدا يقدر. ايه هم واقف. قال له خبر انه معجزه. يا ابو فضل العباس، يا ابو فضل العباس، يا رب يا رب اشفينا ابو علي. يا رب جيب الحوائج ابو الفضل العباس. يا رب يا رب يا رب دخلك يا رب يا الله. معجزه يا اخي، معجزه. الله اكبر. يا رب يا قلت لهم يمكن ليس القدر ما يعرف. يا محمد يا رب يا رب. تعي ادعي لامك يا رنا، ادعي لامك الله يشفيها، وادعي لاولادك وجوزك. قولي بجاه ابو الفضل العباس يشفي لك امك. يا الله معجزه. يا ابو عباس يا رب الله يشفيك يا علي، يا علي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. هو عمل له لي علي وامشي. الله الله انا قومي من حده. هو عمل له لي علي. يا رب يا رب يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب هنك أكثر من ساعة. يا عادل مرقني شوي. الله يا الله. مهدى بأبو فضل العباس، اتركوه. مهدى بأبو فضل العباس هو اللي قومه. هو بحبه كثير. ايه الله يشفيك الله يشفيك وترجع من سعادتك يا رب يا رب فضل العباس نبارك فيك اللهم اشف امتنا محمد اللهم انصر الاسلام والمسلمين. الحمد لله شفاء. الحمد لله. تكي مدري شو عم بيقول لي. الله يشفيك محمد يشفينا ما فيش في الحياه يا انت لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله هو الله ينصر الاسلام والمسلمين. يلا قعدوا قعدوا. وارفع راية لا اله الا الله. اللهم ارفع راية لا اله الا الله. يحوله. اها يا رب جعل فضل العباس يشفيك يا الله. ترجع لعافيتك يا رب. ترجع لعافيتك. الله يشفيك يا رب. ما كنا نصدق. ما كنا نصدق. يطلع من نزل على قلت له انا ابو فضل العباس يا ريت. ما تفرجينا فيه. نعم. بعدت هيك بقى طلع فيني الاماميه. وقام الله يشفيك يا ابو. هذا اللي جابني. معجزة قسما بالله معجزة. معجزة صارت اليوم. ما تروح لك. علي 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 حسين فاطمة لا إله أبو فضل أبو الفضل أبو الفضل بحق هذا الشعر الفضيل من علي أبو الفضل بقدرة الله تعالى أن أعود كما كنت يا رب يا رب يا رب يا رب
يا رب يا رب صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. من له حاجة عند الله فليطلبها كما قال على الفضل. يا رب يا رب عند الله فليطلبها كما قال على الفضل. يا رب تشفي بي بجاه حاجة عند الله فليطلبها كما قال على الفضل. توفق كل واقرأوا الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.